l'adjectif qualificatif النعت. ندوزو نبداو على بركة الله. J'observe et je découvre l'équilibre écologique et nécessaire à la Terre. J'observe et je découvre يعني ألاحظ أكتشف l'équilibre écologique التوازن البيئي est nécessaire هو ضروري à la Terre للأرض أو مهم للأرض. Une grande partie de la planète est recouverte d'eau. Une grande partie واحد الجزء كبير de la planète من الكوكب est recouverte هو مغطى d'eau بالماء. دوزو نشوفوا الجملة سي شنو كتقول. الجملة سي les hommes contribuent au réchauffement anormal de la planète. Les hommes هما الرجال أو الناس contribuent au réchauffement يساهمون في الارتفاع الغير العادي ديال الحرارة. ارتفاع الحرارة أو السخونة الغير عادية ديال الحرارة دو لا بلانيت ديال الكوكب. غيشوفمون هو سخونة أو لا حرارة سخونة هي الجملة الكلمة الصحيحة هي السخونة. غيشوفمون سخونية انورمال دو لا بلانيت الغير العادية ديال الكوكب. احنا فهمنا الجمل. غادي ندوزو نشوفو je manipule et je réfléchis. je manipule et je réfléchis. نحطو هادي هنا باش ما ندوخكمش. je manipule et je réfléchis. Dans la phrase A, quel mot nous renseigne sur l'équilibre écologique. في الجملة A أي كلمة أي كلمة نغونسين تخبرنا أو تعطينا معلومات سيغ ليكيليبر إيكولوجيك على التوازن البيئي. عندنا الجملة هي هذه ليكيليبر إيكولوجيك مالو إي نيسيسير هو ضروري. وبالتالي في الكلمة التي تعطينا معلومات على هذا ليكيليبر إيكولوجيك هي نيسيسير. إذا غادي نكتبوها. هي كتبتها في ورقة حيت ما قدنيش داك الحيز بغيت زعما نكتبها في الكتاب ساعة ما قدنيش ديك البلاصة. ها هي لو مو كي نو رونسيان سيغ ليكيليبر écologique est nécessaire. هي nécessaire اللي هو مهم. قال الكلمة التي تعطينا أو تعطي معلومات سيغ ليكيليبر أو لا تميز لنا هاد ليكيليبر ايكولوجيك هي نيسيسير يعني كتعطينا معلومات عليه. مالو هاد ليكيليبر ايكولوجيك هو نيسيسير مهم. هذه هي الجملة. ندوزو نشوفو السؤال رقم 2. هاي بغيت نكتبها قبيله الجمله الاولى وما قدنيش الحيز. شوفوا السؤال رقم 2. سؤال رقم 2 او لو مو نيسيسير ايتيل بلاسي. اين هاد الكلمه نيسيسير تموضعت يعني فين جات في الجمله فين جات. شوفوا نيسيسير ها هي جات من بعد واحد الفيرب اللي هو اتر. شي اللي غادي نقولوا لو مو ها هي مكتوبه هنا. هذا السؤال رقم 2. غادي راه هنا ندير لهم هنايا انا ا و بي هي راه خصها تكون 1 هذا 2. السؤال رقم 2 ها هو السؤال رقم 2 مالو لو مو nécessaire est placé après le verbe être. Le mot nécessaire est placé après le verbe être. يعني جات من بعد واحد لي فيرب être. هاد être واحد الفيرب ديتا كاين منهم بزاف شي 6 ولا 7 هما حنا غادي نشوفوهم. كاين être paraître sembler المهم حنا غادي نشوفوهم. قال لك السؤال رقم 3 شنو كيقول Observez le groupe nominal au réchauffement anormal de la planète. Soulignez l'adjectif. يعني غادي تشوف هاد réchauffement anormal de la planète وغادي تسطر لينا على l'adjectif. l'adjectif هنايا هي anormal يعني غير عادي. هاد anormal على ملي كتخبرنا على هاد الغيشوفمون هذا. يعني هذا نعت ديال المنعوت ديالو اللي هو الغيشوفمون. Cet adjectif est séparé du nom qu'il qualifie par un verbe. قالك هاد l'adjectif هذا واش كي مفروق على هاد الاسم اللي كيعطينا معلومات عليه بشي فعل. لا هنا ما كاين بيناتهم والو. ها هو الاسم مباشره من موراه جا هنا هاد النعت هذا هاد l'adjectif هذا. نقولوا non
est placé juste après le nom qu'il qualifie. يعني تموضع مباشرة بعد الاسم الذي يعطينا معلومات عنه كالكاليفي. يعني هنايا صافي هادشي اللي كاين في السؤال في الصفحة رقم يعني الأسئلة كاملين 1 و 2 و 3 ها هما مجاوبين عليهم كاملين في الصفحة 137. وغادي نشوفو دابا جو روتيان اللي هي القاعدة. غادي نحاولو نشرحو القاعدة. Je retiens. L'adjectif qualificatif qualifie une personne, une chose, un animal. يعني قلنا هنا النات qualifie يعني كيحدد لنا أو كيميز une personne, une chose, un animal. يعني واحد الشخص شخصية أو واحد الشيء أو واحد الحيوان. يعني كيميزو لنا على باقي مثلا عندنا مثلا جوج الأشخاص واحد الطويل وواحد القصير نقولوا ذلك الرجل القصير يعني قصير ميزنا بها من بينات دوك الرجال شكون هو. يعني هذه هي الدور ديال النات يعني كيميز كاليفي اون بيرسون اون شوز ان انيمال. Elle donne des précisions sur le nom qui l'accompagne. يعطي دي précisions يعني محددات أو معطيات sur le nom qui l'accompagne على هذاك الاسم اللي كيرافقه. يعني هو دائما النات كيجي مرفوق بواحد المنعوت بواحد الاسم وكيعطينا عليه معطيات او محددات باش نحددوه باش نميزوه على الاخرين. يعني كيعطينا عليه بعض المعلومات او بعض المعطيات اللي كتخلينا اننا نميزوه به على الاخرين مثل طويل قصير ابيض اسمر بحال هكا. هذا هو الدور ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. ندوزو نشوفو دابا انواع ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. هما l'adjectif qualificatif et peut être placé juste avant ou juste après le nom. يعني l'adjectif qualificatif ممكن يكون متموضع مباشرة juste avant قبل ou juste après أو مباشرة بعد le nom. يعني كيكون عندك هذاك le nom ياك وكيقدر تلقاه مباشره قدامه واحد لادجيكتيف كاليفيكاتيف ولا مباشره من بعدو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. يعني ما بيناتهم والو في هذه اللحظه هذه. هذاك لادجيكتيف كاليفيكاتيف مالو باللي قلنا كيجي جوست افون او جوست ابري لو نون اوكيل il se rapporte اللي كيكون معاه il est appelé épithète. في هذه اللحظه هذاك لادجيكتيف كاليفيكاتيف كيتسمى épithète. احنا ندوزو نشوفو ان اكزومبل une belle fleur rare. هاد une belle هو واحد لادجيكتيف كيعطينا اون انفورماسيون ولا كيعطينا معلومات على هاد الفلور. يعني تيقول لنا بلي هاد الفلور راها جميله وفي نفس الوقت راها نادره. يعني نادره هي ما موجوداش في اي مكان يعني قليل فاش كتلقاها. يعني اون بيل فلور غير هادو بجوجهم سون دي زادجيكتيف. هذا ادجيكتيف وهذا كاليفيكاتيف وهذا ادجيكتيف كاليفيكاتيف. واش بينهم وبين هذا الاسم اللي كيعطيونا عليه معلومات كاين شي حاجه؟ مثلا بيل هنا ما كاين والو كاينه فلور يعني جا مباشره قدامه. عاوتاني هنا غار ما كاين والو جا مباشره من موراه. يعني هنايا في هذه الحاله هادو هاد لي زوج ادجيكتيف كاليفيكاتيف غادي نسميوهم ايبيتات حيتاش ما بينهم وبين الاسم اللي كيعطيونا عليه المعطيات حتى شي فعل او حتى شي حاجه خاويه الدنيا. هنايا غادي ندوزو نشوفو النوع الثاني ديال الادجيكتيف كاليفيكاتيف. هذا النوع الاول هو ملي كيكون عندنا بين الادجيكتيف كاليفيكاتيف و لو نو حتى شي حاجه ما كاين حتى شي حاجه. هذيك اللحظه كنقولوا عليه باللي عندنا ادجيكتيف كاليفيكاتيف ايبيتيت. ها هي عندنا ادجيكتيف كاليفيكاتيف ايبيتيت. دابا غادي نشوفو النوع الثاني ديال l'adjectif qualificatif. ها هو l'adjectif qualificatif peut être relié au nom par un verbe comme être, sembler, paraître, devenir ou par une expression comme avoir l'air. Il est appelé attribut. يعني في هذه اللحظه هذه تكون عندنا واحد l'adjectif qualificatif وكيكون بينه وبين داك الاسم اللي كيعطينا عليه معلومات واحد الفعل مثل هاد être comme un fait. قلنا l'adjectif qualificatif peut-être ممكن غولي أن يرتبط أو نو هذاك الاسم par un verbe. يعني تكون بيناتهم واحد الفعل comme être مثل être كان sembler يبدو paraître يبدو devenir أصبح أو par un expression أو بواحد التعبير مثل comme avoir l'air يعني يشبه أو يبدو avoir l'air. il est appelé في هذه اللحظة كيتسمى attribut. يعني قلنا دابا حنا ميزنا جوج ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. لادجيكتيف كاليفيكاتيف الاول اللي قلنا كيكون كيكون ما بين
ما بين l'adjectif qualificatif و لو نون ما كاين حتى شي فعل، و l'adjectif qualificatif الثاني هي ملي كيكون بين قلنا بين l'adjectif qualificatif و لو نون كاين بيناتهم واحد لو فيرب في هذه اللحظه كيتسمى attribute، يعني كاين عندنا epithet و attribute. ندوزو نشوفوا امثله ديال اتريبيوت. هنايا سيت انسيكت ايت اميزونت، يعني هاد الحشره فهي مضحكه، يعني هي هاد اميزونت يعني مضحكه كتعطينا معلومات على هاد الحشره، ولكن بيناتهم كاين واحد لو فيرب. هنا ما كاين قلنا والو، شتيه هنا كاين واحد لو فيرب اللي هو اتر. عاوتاني هنايا سيغتان انيمون اون لير اوغو، بعض الحيوانات يبدون او لا يبدون فرحين، يعني ها هما هاد اوغو كتعطينا دي زانفورماسيون على هاد لي زانيمو، ولكن كاينه هاد العباره ديال اون لير يعني يبدون. هذا في هاد اللحظه هادي كيتسمى ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف اتريبيوت. واش فرقتو بيناتهم؟ يعني راه ما كاينش شي حاجه اللي هي صعيبه، اخر شويه ديال التركيز. ندوزو دابا نشوفو l'adjectif qualificatif s'accorde en genre et en nombre avec le nom ou le pronom auquel il se rapporte. يعني قال لك هنايا l'adjectif qualificatif يتوافق مع النوع والعدد avec le nom auquel ou le pronom auquel il se rapporte. ما قال لك هنايا باللي l'adjectif qualificatif واللي هو النعت يتوافق مع هذاك الاسم اللي كيجي معاه في النوع، يعني الا كان مثلا الاسم مؤنث حتى هذاك l'adjectif qualificatif غادي يكون مؤنث، الا كان داك l'adjectif qualificatif مذكر حتى داك حتى الا كان الاسم مذكر حتى داك l'adjectif qualificatif غيكون مذكر، يعني تيتوافق معاه. حنا قلنا بلي هذاك l'adjectif qualificatif كيعطينا معلومات على هذاك على واحد الاسم، يعني الا كان الاسم مؤنث حتى l'adjectif qualificatif غيكون مؤنث. هادشي اللي بغاو يقول لك بهذا لو جونغ، يعني لو جونغ هو النوع، يعني الا كان هذاك مذكر الاخر حتى هو تيكون مذكر، الا كان الاسم مؤنث حتى l'adjectif qualificatif تيكون مؤنث. اي اون نومبر حتى في العدد، الا كان مثلا l'adjectif qualificatif مفرد او مثنى حتى الا كان الاسم مفرد حتى l'adjectif qualificatif غيكون مفرد، الا كان الاسم مثنى حتى l'adjectif qualificatif غيكون مثنى، الا كان الاسم جمع حتى l'adjectif qualificatif جمع avec le nom ou le prénom auquel il se rapporte. يعني هادشي اللي بغا يقول لك في هذه الجمله هذه، بغا يقول لك باللي راه l'adjectif qualificatif النعت يتوافق il s'accorde avec le nom auquel il se rapporte مع داك لو نون ولا لو برينون اللي كيجي باش يعطينا معلومات عليه، كيتوافق معاه في النوع، يعني الا كان داك مذكر حتى الاخر تيكون مذكر، الا كان الاسم مؤنث حتى l'adjectif qualificatif مؤنث، وحتى في العدد الا كان هذاك مفرد حتى l'adjectif qualificatif مفرد، الا كان الاسم مثنى حتى l'adjectif qualificatif تيكون مثنى، وهكذا بالنسبه للجمع. قلنا exemple la lente destruction des ressources naturelles. لا لونت هي أنا بطيء الهدم او لا الدمار البطيء ديال دي ريسورس ناتوريل ديال المصادر الطبيعيه او لا المصادر الطبيعيه ديال الطاقه ولا شي حاجه. لا لونت ديستركسيون، هنا لا ديستركسيون هو كلمه مؤنثه ومفرده، حتى لا لونت جات كلمه مؤنثه ومفرده، يعني هاد لا لونت كتعطينا معلومات على لا ديستركسيون كيفاش داير. قلنا بطيء، يعني هنا قلنا لا ديستركسيون هي كلمه مؤنثه، حتى لا لونت كلمه مؤنثه وهذه مفرده، حتى هذه كلمه مفرده. سالينا دابا مع صفحه 136، ندوزو لصفحه 137. صفحة 137 تمرين رقم 4. Je m'entraîne أتدرب. قالك indiquer pour chacun de ces mots si ce sont des noms ou des adjectifs. عندنا واحد المجموعة من الكلمات، حدد بالنسبة لكل كلمة si ce mot واش هاد الكلمات هادو ce sont des noms ou des adjectifs، واش هما أسماء دي نو ولا adjectif نعود. الكلمات عندنا واحد المجموعه من الكلمات ها هما هنايا، وحنا ديجا خرجتهم وغادي نصحوا نشوفوهم مجموعين، وغادي نشوفوا كل كلمه واش هي عباره عن نعت او لا اسم. الكلمه الاولى هي عباره عن بلانيت، يعني كوكب، كوكبنا او الكوكب، فكوكب عباره عن اسم وليست ادجكتيف. ثم الكلمة الثانية فهي سكري. سكري هي حلو أو محلى، الشاي محلى أو لا حلو أو بحال هكا، فهذه عبارة عن وصف وليست اسم. حلو.
ثم غادي ندوزو نشوفوا الكلمه الثالثه سكر. هذا اسم، يعني قلنا سكري هي محلى، والسكر هي سكر، وبالتالي فهذا عباره عن اسم وليست نعت. ندوزو نشوفوا الكلمه المواليه ancienne. ancienne هي قديم، فقديم ماشي اسم ولكن هي وصف او نعت تنعت لنا شي حاجه معينه، مثلا السياره قديمه او لا المنزل قديم ولا شي حاجه بحال هكا. ندوزو نشوفوا الكلمه المواليه روج. روج الالوان كلها عباره عن دي زادجيكتيف. روج يعني كتميز لنا واحد الاسم معين، مثلا السروال الاحمر او لا القميص الاحمر، يعني دائما هذا روج فهي عباره عن ادجيكتيف. ندوزو نشوفوا الكلمه المواليه غران. غران ادجيكتيف، يعني غران فهو ضخم او كبير، وكتعني لنا واحد الوصف وليست اسما. الكلمه المواليه في. في فهي عباره عن مدينه. مدينه فهو اسم وليس ادجيكتيف، ليس نعتا. ثم نشوفوا ناتوريل. ناتوريل ادجيكتيف وليست اسما. ناتوريل كنقصدوا بها كنعنيو بها شي حاجه اللي هي طبيعيه، مثلا انا اشرب الحليب الطبيعي وليس الحليب المصنع. طبيعي فهذا عباره عن نعت وليس اسم. نشوفوا الكلمه المواليه بلانت. بلانت فهي كتقصدوا بها نبته، ونبته ورده، نبته صغيره او لا بحال هكا، وبالتالي فان هذه الكلمه ديال بلانت كتعني لنا نو وليست ادجيكتيف، ليست نعتا او وصفا، وبالتالي اذا هادشي اللي كاين. ندوزو نشوفوا سؤال رقم 5 شنو كيقول. سؤال رقم 5 ماذا يقول؟ dans les phrases suivantes entoure les adjectifs et souligne le nom qu'ils qualifient. هنا هادو ما مخرجينش، نخرجوهم مجموعين. dans les phrases suivantes نشرح لكم كل كلمه شنو كتعني. dans les phrases suivantes في الجمل التاليه entoure les adjectifs، غادي ندوروا على النعوت اي souligne le nom، وغادي نسطروا على الاسم اللي كيكاليفي، اللي كيعطيونا معلومات عليه او اللي كيوصفوه او اللي يعني الاسم اللي كتكون مرافقه معه. مثلا هنا un personnage étrange. ان بيرسوناج واحد الشخصيه étrange هي غريبه، يعني فهنايا النعت فينا هي غريبه، اذا غندوروا عليها. عندنا اونتو، هو قال لك هنايا اونتور لي زادجيكتيف، يعني الادجيكتيف غادي نديروا له دائره، وغادي نسطروا على الاسم اللي كينعتوه او اللي كيوصفوه لينا هو ان بيرسوناج. ان بيرسوناج. ثم ندوزو نشوفوا في النص ان جون هوم، واحد رجل نسطرو عليه جون هو l'adjectif، وغادي نديرو له دائره افيك ان ني غوند، مع انف واحد الشاب او عنده انف غوند دائري. ني الني هو الموصوف او المنعوت، غوند هو l'adjectif. اي روج. روج حتى هذه كتعني شكون اللي روج هو لوني، اذا هذه حتى هي نعت ديال هذاك لوني، حتى هي نديرو عليها دائره روج. اي بوش انورم، واحد الفم ضخم. الفم اذا هو الاسم المنعوت، و انورم هو النعت، اذا النعت غنديرو له دائره والاسم غنديرو له خط. اي دي زابي ميلتي كولور هو ملابس متعدده الالوان. شكون هي اللي متعدده الالوان؟ هي الملابس، اذا الملابس هو الاسم وهذا هو لادجيكتيف ميلتي كولور. اييه ندوزو نشوفو دابا سافونس فيغ لي سبيكتاتور، يتقدم نحو المشاهدين. إيباي مندهشين، يعني كيتقدم نحو واحد المشاهدين وهم مندهشين، يعني شكون هما اللي مندهشين؟ هما لي سبيكتاتور، اذا هذا هو لو نون وهذا هو لادجيكتيف. اييه كوم il semble drôle، بغاو تيتعجبوا هنايا بجمله تعجبيه، يقول لك كوم il semble drôle، كم يبدو مضحكا. شكون هو؟ اللي هو هذا البيرسوناج اترانجير، اذا شكون هذه؟ هي اللي كتنوب عليه، اذا هذه هي الاسم. ثم drôle هو l'adjectif.
فهمتي؟ يعني كل عندنا هنا لادجيكتيف، وكل ادجيكتيف كيكون عنده واحد لو نو كيكاليف. لادجيكتيف كنديرو له دائره، و لو نو كنسطرو عليه. هذا فيما يخص السؤال رقم 5. ندوزو دابا نشوفو السؤال رقم 6 اشنو كيقول. السؤال رقم 6: je m'évalue. Je m'évalue. Indiquez pour chacun des adjectifs soulignés si ce sont des adjectifs attributs et adjectifs épithètes. هذا التمرين هو مهم باش تعرف تفرق بين adjectif اللي هو épithète و attribut. في القاعده شنو قلنا باللي هذاك ليبيتيت كيكون مباشره من بعد كيكون هذاك لادجيكتيف مباشره من بعد او لا قبل لو نون كيكاليف، الاسم اللي كيعطينا عليه معلومات. الاسم اللي كيعطينا عليه معلومات. وبالنسبه للاتريبوت كيكون بين لادجيكتيف و لو نون كيكون واحد الفيرب ديتا بحال اتر، باغيتر، سامبلي، دوفونير، افوار لير. بحال هادو كيكونوا كيفرقوا بيناتهم. يعني الا ما لقيناش هادو غنقولوا عليه بلي راه ايبيتيت، لقيناهم غنقولوا عليه بلي راه اتريبوت. ندوزو نشوفوا المثال الاول. لو بارك ناتوريل اي اوفيرت. لو بارك ناتوريل اي اوفيرت. عندنا هنايا جوج ديال لي زادجيكتيف، جوج ديال النوت. فين هما مسطرين عليهم؟ هو ناتوريل وهذا اوفيرت. ناتوريل شكون هو لي ناتوريل؟ لو بارك. واش بيناتهم شي حاجه؟ لا. اذا غيكون هذا ناتوريل غنديرو ليه بحال هكا، وغنديرو ليه بلي راه ايبيتيت. اي بي تيت ايبيتيت. وهذا اوفيرت يعني مفتوح. لو بارك ناتوريل اوفيرت، المتنزه الطبيعي مفتوح. ولكن هاد اوفيرت كتنوب على كتوصف لنا لو بارك، ولكن بيناتهم كاين هاد لو فيرب ديتا اللي هو اتر. اذا هذا غيكون اتريبوت. تري مي هنا ما عندناش اس باسكو ماشي بلوريال. هنا ما عندناش اس، هنا ماشي بلوريال. قالك سو غران اوازو اي مانيفيك. سو غران هذا الضخم، هذا الطائر الضخم، اي مانيفيك فهو جميل. هاد غران كتوصف لنا لوازون، ولكن ما كاين بيناتهم والو. اذا هذا غيكون ايبيتيت. اي بي تيت. وهذا مانيفيك جميل. اي مانيفيك كاين هذا لو فيرب ديتا اللي هو اتر. اذا هذا غيكون اتريبوت. يعني قلنا ملي كيكون عندنا واحد لو فيرب ديتا كيكون اتريبوت. ملي ما كيكون بينه وبين لادجيكتيف وبين الاسم اللي كيعطينا عليه معلومات والو كنقولوا بلي راه ايبيتيت. غادي نشوفوا هنايا عندنا غير واحد هاد الكليماتيك. لو ريشوفمون كليماتيك اي ان بروبليم. يعني ارتفاع درجه الحراره او الكليما اي ان بروبليم. هو واحد المشكل. ارتفاع درجه الحراره فهو يشكل مشكلا. عندنا هنايا كليماتيك على ما كتعطي معلومات على هاد لو ريشوفمون. هاد لو ريشوفمون ما بيناتهم والو، ما كاين حتى شي فيرب ديتا، ما كاين حتى شي. غادي نقولوا ليه بلي راه ايبيتيت. ايبيتيت. هنا لورس برون et debout sur ses pattes. L'ours brun est debout sur ses pattes. الدب البني est debout sur ses pattes. يقف على سي بات. هما رجوله الخلفيه. الدب كيبقى واقف على دوك جوج رجلين ديالو الخلفيين اللورانيين. هنا يعني هنا عندنا باللي البغان هو بني، وهذا البني كتعطينا معلومات، يعني كتوصف لنا هذا اللغز هذا وما بيناتهم حتى شي فيرب. اذا غيكون حتى هو ايبيتيت. يعني نزيد واحد لاكسون ايبيتيت. ايبي تي اش ايبيتيت. ايبيتيت هو درت التكبير هنايا. ايبيتيت. ايبيتيت. تنساو واحد لاكسون. هاد لي زاكسون بقى ديما عندي معاهم. قالك سات ديسيزيون اي نيسيسير.
cette décision est nécessaire. هذا القرار هو ضروري. هذا القرار نسيت هذه ما طلعتهاش لكم، نسيت. جو ميكسكيز، انا نعاود نشرحها. اعتذر ولكن انا نعاود نشرحها لكم. ها هي. لورس برون اي دوبو سور سو بات. يقف الدب البني يقف على رجليه. سي بات هما الرجل الخلفيه. قال لك الدب، داك الدب البني بقى واقف غير على رجلين ديالو اللورانيين ورجلين الفوقانيين هزهم. يعني هنايا عندنا البرون هي بني، تعطينا معلومات على اللورس، وما بيناتهم حتى شي فيرب، ما بيناتهم حتى شي حاجه، اذا ايبيتيت. هنا قال لك سا ديسيزيون اي نيسيسير، هذا القرار هو ضروري. هنايا هاد نيسيسير كتعطينا معلومات على هاد ديسيزيون، وكاين بيناتهم هاد لو فيرب ديتا اللي هو اتر، غادي نقولوا باللي سي ان ادجيكتيف اتريبوت. ها الحمد لله. اتريبوت. صافي، هادشي اللي كاين في السؤال رقم 6. نعاودو الجمل كاملين، ها هما كلشي قدامك. عندنا هنايا ايبيتيت اتريبوت، ايبيتيت اتريبوت، ايبيتيت ايبيتيت اتريبوت. صافي، ندوزو نشوفو دابا السؤال رقم 7. ماذا يقول السؤال رقم 7؟ complète les phrases avec un adjectif de ton choix. يعني أتمم الجمل بواحد نات من اختيارك. انت اللي تخير واحد لادجيكتيف وغادي تبدا تكمل به هاد الجمل هادو. عندنا الجمله الاولى، لو ديزير اي، الصحراء. مالها الصحراء؟ كيفاش كتكون؟ واش تكون ضيقه صغيره هكذا؟ لا، كتكون شاسعه كبيره. الصحراء شاسعه. واش كنقولوا على شاسعه باللغه الفرنسيه؟ vaste. نديرو هنا vaste، شاسع، vaste. Le désert est vaste. الصحراء شاسعة. هنا قرينا هذه une partie de la terre et قرينا une grande في ذاك النص صفحة 132. une grande كبيرة، une grande partie de la terre est recouverte. recouverte. recouverte d'eau. La nature، الطبيعة، كيف تكون الطبيعة؟ ملي تخرج مثلا شي بلاصة فيها الطبيعة، وهادي كتكون خضراء في مثلا في الصيف، في فصل الربيع نقولوا لا ناتور اي فيغ. لا ناتور اي فيغ، vert خضراء. j'aime beaucoup les animaux car elles sont très. أحب كثيرا الحيوانات لأنها، كاين الناس اللي كيعجبهم الحيوانات يكونوا ظريفين وكيدخلوا للخاطر، وهذه كنقولوا لهم ايمابل. ايمابل. هادشي اللي كاين في السؤال رقم 7. لو ديزير اي فاست، الصحراء شاسعة. اون غروند بارتي دو لا تير، واحد الجزء كبير من اون غروند بارتي، جزء كبير من الارض دو لا تير اي ريكوفيرت دو، مغطى بالماء. لا ناتور اي ايفير، الطبيعة خضراء. جيم بوكو لي زانيمو كار ils sont très aimables، احب كثيرا الحيوانات لانها لطيفة او تدخل القلب، كتدخل لك الخاطر ديالك، ظريفة. بهذا المفهوم هذا. وهنا ننتهي لهذه الحصة. موعدنا في فيديو جديد. إلى اللقاء.